وانا راجع من الخدمة كيجيني هذا ال message. هذا ال message كيقول لي بلي انني انتهكت حقوق الطبع والنشر. Now triple click in front of C user. ديالي غيتم الحذف ديالها خلال 24 ساعة. Now triple click in front of C user and copy the انا number, فايت اللي تعرضت لهم وعارف هاد ال message. then paste it here. بغيت ننبهكم اخوتي، هاد ال message هذا الا طبقت هاد الشيء اللي كيطلب منك، Then do the راه same for ال page XS. ديالك او المعلومات ديالك كاملين مشاو لك، ما عمرك تردهم بلا ما تطلم. كما كتلاحظوا انا دخلت لهذا الرابط اللي هو مفخخ، يعني خصك تعرف تدخل له من كروم ولا مشي من التطبيق، يعني محمي. وانا غنشرح لكم هذا الفيديو اللي هنايا معدل كما كتشوفوا بالذكاء الاصطناعي، اسمه HeyGen. ها هما HeyGen كما كتشوف، شوف هنايا غتبان لك HeyGen. غنلاحظوا هنايا هالفيديو معدل على صورة، ها الفيديو هو هذا الفيديو، وفي الخلفية صورة حقيقية ديال ميتا حقيقية، باش يوهمك باللي راك في الموقع ديال ميتا، ولكن هذه غير صورة. لذلك حذاروا حذاروا. كنتمنى منكم انكم تبارطاجيو هذا الفيديو باش يوصل لاي واحد، واي رابط تاكد منه انه يكون فيه point com، اما الروابط اخرى هذه غير مفخخه.